انه اول مرة حسيت بشيء وكتبته كان اسمه عمر، دفنته بايديك. ايه. قد كان عمره؟ 8 سنين. كيف توفى؟ كنت بالصالون بالبيت، سمعت صرخة، اختي شافته من شباك البيت، ضربته السيارة، رمته شي 13 متر يعني. ركضت لعنده حافي ووصلت لعنده، كان بعده مفتح عيونه، اخذوه، هو كانوا عم بيحاولوا فيه بس بوقتها توفى. كتبت له بوقتها؟ الموت اخذ كبدي وحطه بضريح، ما عم بقدر اتقبل لكن صريح، ما عم بقدر اشفى بموتك، انا جريح. فيك تغني لنا اياها شوي؟ معني بلا موسيقى. لا والله ما تقتلني. بس الموت اخذ كبدي وحطه بضريح، ما عم بقدر اتخطى لكن صريح، ما عم بقدر اشفى بموتك، انا جريح من ذكريات كل ليل قبيح. اخي نفسك ملاحقني بكل مكان، وبمخيلتي عيونك بكل وقت وزمان. قبل وفاتك بدقايق جيت ضميتني، يا ريت اخذتني معك وبتابوتك خليتني. صرخ فيي ابي اهدى وما تحسس امك، رجال انت ولازم تتحمل همك. شفته مسطح على الارض وروحه الطاهرة طالعة، والوحش ضربه واختفى، ما شافه مرة، والحق راح والاخ ضاع وروحي ضلت معه.